اخوانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو صيفطوا لنا احد اعضاء الصفحه، ما عرفناش مدينا بالضبط من هذا الفيديو. اليوم السبت 24/2/2023. هذا السيد هذا يلاه بدا، توكل على الله، المحل تبارك الله اللهم بارك عامر تبارك الله حتى الفم، السلعة كاينه، كلشي موجود، les étagères كانوا fixés. هذا السيد يلاه بدا l'activité ديالو، يلاه توكل على الله، les étagères جربوهم كانوا fixés قادين، عمروهم بالسلعه، يعني كلشي غادي بخير ولا خير. واحد اللحظة دخل عنده هذا الزبون هذا، ها هو عطى شي حاجه، واحد السيدة حتى هي كدور تما. المهم الناس خدامين ما عليهم ما بيهم. واحد شويه ويوقع واحد الشيء عجيب وغريب جدا. هادشي كيأكد بان العين علينا حق، وهاد السيدة اللي هنا غير يحفظ الله وصافي. المهم الله يدير اللي فيها الخير والله يحفظ الجميع من شر الخلق ومن العين. المهم هاد السيد كان خدام حتى طاحوا ليه الطاجيرات كما كتشوفوا. المهم ما وقع حتى شي حاجه، كاينه تما غير خسائر مادية، فهمتي، في السلعة وصافي. المهم اللي يحفظ الجميع وصافي، الله يدير فيها الخير.